القلبية، العضلة القلبية. أيضا نرسم مستطيل. نجي نرسم مستطيل شباب. خلصنا المستطيل مالتنا. نجي هسه شو نسوي؟ نسوي هالشكل هذا. تباعوا شفتوا شلون سويتها؟ ليش استاذ؟ شفتوني يجوز سويت اني متقصد، سويت تفرع، لان تعرفون كل زين العضلة القلبية تكون متفرعة. شوف هذا التفرع سويت انا متقصد. هاي وحدة، هذا أيضا تفرع. عندنا كل ألياف عضلية، هاي تمثل لي ألياف عضلية. هاي خلص. هسه نجي نخلي نواة، هاي نواة، هاي نواة، هسه نجي نأشر عليهم، نأشر عليهم. أول شي هذا يمثل ليف عضلي، ليف عضلي، هاي تمثل لي النواة، زين، وهذا يمثل لي تفرع، ليف متفرع. إذن هاي العضلة الهيكلية، العضلة الملساء، والعضلة القلبية.